انا كانت عندي boulangerie، انا مولا métier boulanger. انا بعت boulangerie تاع 700 مليون وبعت سكنتي وراني هنا. كي جيت هنا ما كان la langue، ما كان والو، ما كان والو. ما درت والو. والو. مالبورو تاع بلاد كاع النهار تتبرح بلاد. تقول لهم مالبورو تاع البلاد، بين نعرف خوتي بين الخدمة تاع مالبورو تاع الدخان، est-ce que فيها؟ فهمونا. والو، غادي تاكل تشرب وصاي، argent poche، تاكل تشرب وصاي. كيفاش؟ تاكل تشرب، هذا مكان. هذا مكان. تما غادي يعطوك هارب la police، دروك داونا صوالح، حنا داونا. اروح اروح، ماذا بكم يا رب. خصنا وحدين يقولوا الصح، فهمني، خصنا وحدين يقولوا الصح. وهادو اللي تقول لهم ما تجوش يحسبوا روحنا باللي لا، هذا حنا ما ولاش لا. فيا engagé. اللي باغي يجي، اللي باغي يجي. بين هذا على الدخان كي صار المال، فهمنا. الدخان غادي تشري كرتوشه تدي فيها 20 اورو، 10 اورو، غادي غير تاكلها وتشربها وصاي، هذا مكان. تما لا غادي ولا داو لك صوالحك غادي تخرج zéro. لا جاو باباك سيزاو لك كرتوشه تاع 50 اورو، مالبورو تاع بلاد نشرو 55، نبيعوها ب 70، عندك 15 اورو فايده. تسمى الا جاو باباك داو لك كرتوشه، تسمى تخدم ربع كراتيش باش تعاود تريكيبيري دراهم كرتوشه. تسمى هذه خدمة الدخان. داولكم déjà. داونا غير دروك. est-ce que فيها مخرج يا كوكا؟ كوكا، ساندويش، السلام عليكم. هذا هو والله الهدية والله. تخلص بها كريه تاعك et tout. والله كاع. لك ديرها. ما خلصنا كريه لا والو. اسمعني، هذا احنا هذا ال message باش نوصلوه اللي راهم باغيين يجوا. كاين loyer تاع 200 اورو في الشهر، matelas، تحط matelas ترقد matelas. مين تجيب هذا؟ مين تجيبه؟ تشري matelas ب 50 اورو، تدخل في سكنه فيها 10 تاع ناس، 200 اورو الواحد، كي شغل راك في الحبس، راك خدام الحبس تاعك في الغربه. هذه هي ال loyer تاع 200 اورو. لك باغي تعيش غاية بال loyer، عليك 800 700 العقبة تخلصها في الشهر، تدي ستيديو وحدك 800 700، السلام عليكم. وانت خويا هذه الدخان ما فيهاش خرجه؟ ما فيهاش، ما فيهاش. خوتنا لم يبيعوا دخان كيفاش؟ غير تما غير باش ياكلوا ويشربوا، ما يروحوش يخونوا وصاي، غير باش ما تروحش تخون. وصاي. يشربوا وصاي.